أهلا وسهلا بكم مشاهدين متابعين بين سبورتس، حياكم الله في حلقة جديدة من الكلمة الأخيرة، حيث الكلام لا ينتهي والإثارة مستمرة. واليوم تنطلق الأدوار الإقصائية في متعة ستكون حاضرة في هذه النسخة المونديالية من كأس العالم فيفا 2026. نرحب سريعا في نخبة من الصحفيين المميزين، أمجد الفقهاء، حسين عرقاب، سعد العصيمي وصابر غراوي. أهلا وسهلا بكم جميعا. اهلا بك يا مشاري، تحياتي ليك والاصدقاء الاعزاء ولكل مشاهدينا الكرام، وحصه موفقه ان شاء الله. ان شاء الله اثاره ومتعه حاضره. نذكركم في المنتخبات المتاهله رسميا للادوار الاقصائيه، كما هو امامكم المنتخبات المتاهله: المكسيك، امريكا، المانيا، الارجنتين، فرنسا، النرويج، كولومبيا، كندا وسويسرا، البرازيل، المغرب، البوسنة، جنوب افريقيا، كوتيفوار، الاكوادور، اليابان، هولندا، السويد، استراليا، الرأس الأخضر، مصر، انجلترا، غانا، باراغواي، البرتغال واسبانيا، بلجيكا، السنغال، كرواتيا، الكونغو الديمقراطية، الجزائر والنمسا. كما نذكركم الطريق إلى النهائي اكتمل كما هو حاضر في هذه الصورة، متعة وإثارة ستكون مختلفة بداية من اليوم في الأدوار الإقصائية. الجهة اليمنى: ألمانيا، باراغواي، فرنسا، السويد، جنوب أفريقيا، كندا، هولندا، المغرب، البرتغال، كرواتيا، إسبانيا، النمسا، أمريكا، البوسنة، بلجيكا، السنغال. أما فيما يخص الجهة اليسرى: البرازيل، اليابان، كوتيفوار، النرويج، المكسيك، الإكوادور، إنجلترا، الكونغو الديمقراطية، الأرجنتين، الرأس الأخضر، استراليا، أمام مصر، سويسرا، الجزائر، كولومبيا وغانا. هذا ما يخص الطريق إلى الأدوار الإقصائية وصولا إلى النهاية. مواجهة ممتعة حضرت من خلال 6 أهداف: الجزائر والنمسا. نستعرض معكم أبرز ما جاء في هذه المواجهة الممتعة والمثيرة. تعادل مثير بين الجزائر والنمسا بنتيجة 3 أهداف ل3 ضمن المنتخبين التأهل للدور القادم. مواجهة كانت ممتعة في نسخة مونديالية مثيرة. الأهم أن الجزائر تأهلت للمرة الثانية في تاريخها. ألف مبروك للجزائريين، ألف مبروك لنا كعرب، ألف مبروك لحسين. إذن مواجهة أظهرت الجزائر في إرث كبير، وأظهرت الجزائر كما ننتظر، وأظهرت الجزائر بفخر انتظر كذلك الجزائريين. أكيد مشاري، علينا أولا نشكر اللاعبين الذين قدموا كل ما عليهم خلال مباراة النمسا، وانتقدوا كثيرا بعد مباراة الأرجنتين. ربما أنا واحد من الناس الذين انتقدت هؤلاء اللاعبين بالنظر لما قدموه خلال مباراة الأرجنتين. مباراة الأردن تغيرنا كثيرا في تلك المواجهة، كنا المستحوذين على الأقل على الكرة خلال مباراة الأردن. نفس الشيء خلال لقاء النمسا أمس، كنا الأحسن، أكثر من 530 تمريرة خلال هذه المواجهة. المنتخب النمساوي لم يمرر سوى 320 تمريرة على ما أعتقد. كنا مستحوذين على الكرة بأكثر من نسبة 60%، كنا الأفضل على أرضية الميدان. أكدنا استحقاقنا بالعبور. المباراة كانت ربما شاهدة على دخول رياض محرز التاريخ اليوم. رياض محرز أصبح ثالث لاعب جزائري أو ثالث هداف للمنتخب الجزائري خلال مشاركتنا في كأس العالم بهدفين. اكتشفنا ربما إبراهيم مازر الذي وصل تألقه خلال مشاركته رفقة المنتخب الجزائري، وأثبتنا أنه المنتخب الجزائري بهذا التعداد وبطريقة اللعب هذه، ومع تخلي المدرب بيتكوفيتش عن بعض معتقداته التي مارسها خلال مباراة الأرجنتين وكذا مباراة الأردن، أعتقد بأن المنتخب الجزائري سيذهب بعيدا في هذه البطولة. قد أفاجئك الآن مشاري، سأنقلب نوعا ما، كنت متشائما في البداية، لكن بعد ما رأيته اليوم وبعد نجاحنا في افتكاك التعادل الذي أهلنا في المرتبة الثالثة، نحن الآن أمام طريق شبه مفتوح، لا أقول مفتوح، إلى دور ربع النهائي. المنتخب السويسري أمام المنتخب الجزائري، مباراة ستكون 50% الجزائر. حتى المنتخب في هذا الأداء رد على الكثيرين، أكيد رد عليك شخصيا، واعترفت أنك تراجعت أن تصل متأخرا. تراجع في بعض الأسماء، خير من أن تصل. تراجع في بعض الأسماء. من لا يتمنى من منتخباتنا العربية في نفس هذا الظهور المشرف للجزائر، من لا يتمنى في أن يكون مدرب بحجم هذا المدرب الذي أظهر الجزائر بهذه الإمكانيات الممتعة. أعود لك في هذه النقطة بعد ما أستمع لصابر، خصوصا أن الجزائر تأهلت المرة الثانية في تاريخها. الجزائر تفوقت على نفسها وردت على الكثيرين ومنهم
حسين. شكرا. راح ارجع لك حسين، راح ارجع. شكرا للجزائر وشكرا لبيتكوفيتش وشكرا لرياض محرز، لان هم يعني انصفونا في الرد على حسين اولا. وانا رديت على نفسي يا صابر. اي لما انت هاجمت صابر وامجد واليوم نخلي صابر. انا ما افتكرش ان احنا صابرين عليك النهارده ومستني هشوفك بقى هتقول ايه، لان انت انتقادك كان لاذع بعد الفوز على الاردن في الاداء لم يكن في المباراه. انت بتلعب في كاس عالم، واحنا اتكلمنا في الجزئيه ديت عشان ما نرجعش فيها كتير، بس اعتقد انه ما قدمه المنتخب الجزائري في هذه المباراه امام منتخب بحجم منتخب النمسا، وما ادراك ما النمسا على فكره. صابر ما بيقاطعك، بس الجماهير الجزائريه في الجزائر يعني شوف الحضور وشوف التفاعل وشوف الفرحه، وحسين يقول لك والله في كذا وفي كذا. بقول لك الجميع مستمتعين، احنا مستمتعين. برجع لك تفضل. هذا نفس المدرج الروماني يمكن في عمان، لكن الجزائر في جماهير مميزه وحضور مميز، وكذلك فرحه مستحقه وكبيره يا راجل. حتى في ظل خلينا بالفرحه يا حسين. حتى في ظل الفرحه ديت بيقول لك البعض مش الكل يا راجل، يعني شيد بالناس وبالمستوى اللي تقدم. انا شايف ان نعطيك اسماء. صابر هو ما يعرفش يفرح يمكن. نعطيك اسماء يا راجل احنا انا كلمات مش مقتنع بها. لا بس هذا الجمهور امامنا يا حسين، هذا الجمهور امامنا اللي حاضر. يا مشاري ما تودونيش في طريق انا ما قلته يا صابر. انا قلت لك المنتخب انت اللي انتقدت يا حسين، انت اللي انتقدت. وارجع له. انا قلت احنا من فمك نديرك، بس لا بس ما اعطيك. لا يكمل صابر ونروح لمساعد ونرجع لك، لان امجد موجود. صابر بس بستاذنك، حتى الناس بتشتكي ان احنا لما بنتكلم مع بعض الصوت فعلا الناس ما بتسمع. يعني هذا كلام لحسين. فعايزين بس اللي عايز يسمع واحد يا مشاري. احنا دايما حتى في عرف كرة القدم يقول لك ايه، خلينا نفرح النهارده وبكره لكل حادث حديث. قبل المباراه سويسرا نبتدي نتكلم في بعض السلبيات، انما ان انا في وسط الفرحه والناس الجماهير. انت شفت الجمهور عامل ازاي يا راجل. انا بقول لك بس عشان هي صابر هو اللي قال مو احنا اللي قال. هو اللي قال في حلقه سابقه. انت قائد المسيره هنا، فانا بشتكي لك منه. اشتكي لي. والجماهير الجزائريه يعني ترد على حسين في هذه الفرحه. تفضل. بيقول لك ايه، اكثر استحواذا واكثر فرص الجزائر امام النمسا ثاني اكثر المنتخبات مش بس في اوروبا، في العالم تطورا في الفتره الاخيره بعد منتخب النرويج. النمسا في تحضيراته لكاس العالم، تخيل مثلا فاز على غانا، فاز على غانا 5، فاز على تونس، فاز على كوريا. فريق متطور جدا. لما تيجي انت في كاس العالم وتواجهه بهذه الصوره وتكون مسجل افضليه واضحه جدا، استحواذ وفرص وسيطره على الكره في وسط الملعب، ده بيقول ان انت في جهد لبيتكوفيتش يشكر عليه، في جهد للاعبين، في جهد لرياض محرز. يعني كلامك يمثل الجزائريين وفرحه الجزائريين يا راجل. أنا لا نكون منطقيين. لا برجع لك لان مساعد متاهب وامجد كذلك. خليهم على راحتهم. برجع منتخبك بتصعد للادوار الاقصائيه المنتخب الجزائر. افرح يا راجل، سقف للناس ديت، اشكرهم على هذا المجهود، لانه دول محتاجين دفعه معنويه اكتر من الدفعات الفنيه من الجهاز الفني. دفعه معنويه في هذا التوقيت لازم تيجي من الاعلام زي ما جت من الجمهور.